واو شحال فيكم باز. انا مهيب، انا الزاز، انا مسك الليل، انا الفاز. عندنا الفرادة، عندنا فلوس، عندنا القوادة، عندنا دروس. امالكم طاح ليكم الفار، غتكلماو راه غتموتو صغار. غير ارتاحوا، كلشي لباس، كلشي قتال، كلشي معلم، كلشي سطال. كاملين باكس، تو البنات كاملين كاريزما وكلشي زمات. العاقة شيطة وكلشي زلال، كلشي خنزير راه غير نتا اللي حلال. درتو انجاز خليتو لي طراس، تباقي باش دا نتوما اللي كلاس. راه نتا اللي طاوس وكلشي غراب بالميغالومانيا وليتو بحال. انت اللي كاين وكلشي قواد، ايزابيلا ايلا عندكم الواد. انا جيت قليل وحلو كيجي ضد في جواف تاسما مارت برو. دوزنا في لي كير سلاو لي كاي وما شاء الله ولادهم كبروا. هالمسيكة تهطاش طاش، هالوشي ما تها تيك توك. شعلوا البريكاز ديرو الطاش، هادو راه مازال تيتحابو يولدو ستوك. كي راك نار غنفيني بالفاعي، مورايا ولادي غيديرو الفوضى. اضحك الدنيا مال الزين كاعي. ما داروا الراب تطمعوا في الايفون طومبيك، وحنا درناه ونسينا علاش. ما عمرو الراس مور اي تكنيك، غير بالبلا الخاويه د المسيكه فلاش. ماشي بالحي حافظنا باف، غادي ديروا الساس وغتعيشوا الفايب. حينا الله تا كنشوفوا روابا تحت الرعايه، هنا كيضربوا الرايب. حياتي كي الحلمات فانيلا سكاي، كل عام كنموت غير باش نفيق. بوست اوتسايدر ما قولش ما ضروا ستوري بلان ديروغاسيون على الراب. البلاد راس مالي طريق باش ندوز، كي دازوا اللي قبل الوظيفه وقبر. وانا مصمك صداع ما كانتي للدنيا قحبان شهري العكر. الراب اللي حرق البرونكس، حسمولو في لالا العروسه يلوز. قفطاني وراشد شو، عطينا غير لسانك لاش كتكوز. ولا ليله كنبات كنغوت، لاش انا هنا وفين غادي مرموتي. سيدي ربي واش كتسمع صوتي في ارضك شي محارب وشي كيلوتي. ميتامورفوز باني باريبين بيطاني مساربي، حارو فيا كي اماديوس. الويسكي والكلمات ماشي واحد مزالي ما قصناش دماغو الي اديوس. انا في الراب عصر غير في الكواليس، نفكر دوك المراعي ديال تلفو في الخشبه. قالوا ماشي اوريجين ماشي مشكل، نبقى في التاريخ هنا كعلي بابا. عروبيه سبيو مرون عصابه وداير قربله وخليلاتي كيصانو صهير. عاود ديري تانوض ستيلواتي بانو ليك سويع ضالي ماشي موسيقى هضره ترود فيها. فوق الماناجر انا عندي ريكو بجناح وبجنابي، عاوتاني متكر وتنبلاني في الظلام. كنسكر وكنعس وكنطيق وكندير كاع الخزعبيلات اللي حلموا بها في عام. يا العقارب ساعتي ساخطة، بوس كيتعطل كيزرب. ما متفقش نتسابق فيليسيتاسيون غير سبق نهرب. قسنا الامازيغ وعرب، قسنا العزي وقسنا شهب. كي بن حيان عندي الفورميل باش كنردو الهضره ذهب. ما كنكتب تا كنعيش، نشعل شمعه ورجتي تحار. ستيلو حقيقي يساوي الجيج لي بلا شي برانسيب راه غير خوا. ساعه المغرب قلبو هشيش، عمر في جواي ولي حرير. من مور كل دمعير ولي حشيش، ويدعي الميتوس جاب لي لالوا. قراو على مصوفي حدايا نسكر نتامل كي بدا الخلق. مور كل بوان كتجي بدايه تسالي اللغات شوكي الحلق. تنسافر بعيد نصنع اكسير، تنحطو الخيخ ايمورتيل. نفس الميات تدور كل عام، هادي بلاد ولا فونتين. غنحلي كلامي بلا مفيني اللي مخبيه مور اللي كنشوف. في كل طراك تندير تنقيب نجبد سؤال دفنو الخوف. طرطق لينيرجي في لي بارول، ما كاين اللي شرالك الورقه. سينو غتعيش كي هادشي ناقصك فورماسيون في الجرأه. لسان مرعود كي قاد الكلام يربح لي فوت الجمهور. نهار تيجرجر شي باس فان تيقول لهم في التالي شريك نور. ما حد لو دند المغاربه متلفه هاد الدراما وليغو تريب. غتبقى تايقه باللي فريت الشوافات علمو الغيب. بوس كيعيش بطل د حياتو اللي دوا يطرطق سامبا. ما بغيتش ندوز كي مول المايك غير تنتصور مع روابا. غير دوك موسيقتي نورمال واخا تكون من فئه سابقه. حيت لا بليبار غير بيبليك تساب فيهم لودن غير لاصقه. بلا تورناجات تنجي معطل تشوف ليماج في الاوديو. لي فيمينيست اللي داروا الراب هزو كريجات في استوديو. نقولوا لنا نو باللي الراب ماشي سباقة الشعر والحايحه. كارير كامله د موسيقتك عندي غير حدا البوبيل طايحه. So soothing, soothing, black راه ما باديش قديم بالحق كاع ما عرفت الراب حتى التفاحة.
ماشي غير حطني في الساحة كون غير قلتيلي بالصحة كون راس ديتي على راسك بابي دابا ما عرفتي منين تنفيزي كتقول لي راه بنتي بسباب البيك ونسيتي الكليب اللي ضربتي حدا الليسي عشيتي البيك باش تبان عفريتي بلا ما تجي تنصحني بلا ما تجي تطلق عليا بداك العمق انا عارف اش كيطرا في دماغك جلسات الروج والمال شربي ودوشي تما كطيحه في كاركا شد شي فكره كتزوق فيها شويه كيبان لي كاركار الماركس ما باغيش نبدا شي بيفار فراسي غادي نخسرو ديبار سول غير لي فان ديالك غيقولوا ليك فرعتي فيك وبلا ما نتسناو الريبلاي واش هادشي عادي لا السي القاضي واش هادشي عادي لا السي القاري سناني انا ندير شي باطو ديال العباده ونتبيفاو عما قريب بشويه الفلاحه بلا ما تكبو بالسربا كيشلع على النياكارا بجوجنا راه باقيين فيرش غادي نشوفو شكون تمشيلو الباكاره غادي نشوفو شكون اللي باقينا وشكون اللي واقيلا باخيل وكيتنص غنشوفو شكون فينا غي كيدوي وشكون هو الملك د الاطلس فاتراك كنطرح كاع داكشي اللي كايباش بلا ما لعبو تيلي صح حستيني وبديتي تيري حيت انا اللي قصدني باك 2020 سول مهدي غادي يقول لك راه فيك والمهدي ديال هاد الراب الهضره اللي ضراتك وليتي كتفكر كاع تمحيني بمره سلاكتي نيكا سرعبتي ماليش باتي فيكو دخلتي الرينكو ضربتي لي كاع فليدو قالتي هذا ايزي وين نسيدو في البالماريس يكون حارس نتايا مقود راه قلتها ليك مي كنفضل انا نموت شايد على نسكت لشي شاعر اللي تحداني حيت انا حقاني غنقول لك كتمسكني شي مرات بالحق ملي كنشوفك بالقبيه الباته في التصاور راه كتفقسني والله حيت الفن بلا صوره راه غير صوت بحال شي مرداسه بلا ايسونس كنخاف غير لا تسمع هادي وترجعت كليبي مع زيزو سير صاحبي قد الحاله راه الخنز والفامه راه كاع ما كيتلاقاو كدير فيها وانتي مرقه وانت المرقه عندك في كاع الشراود البلاكار اجي نجرك الدوشه راه ماشي قديكي بحال باكار يكوني مع بيكام ترى كاع ما زدتي حتى شي حاجه الجيمي كدور وسط بلاصتك البيكار بلك جام طلع الطاره والكلام د الاغريقه كتحط التراك وكضحك على البوبليك كاخو خذ الفلوس كتابه وتكنيك بلا ما دير فيها باغي غير الكيك تا باغي ديكليك تيماجين بلي كاتمحي دابا كاع داكشي اللي كتبتي في البارح حيت ترجع الدافع في الطراك الجايكي بحال يوسف باش يقولوا ليك رابح حيت رد ليك الصف ديال 4000 واخا ما عطيتيني تا 100 ريال مكاده صاحبي عافاك سير في حالك وخليك مع القصص ديال سوميه وحاده حديت ولا حرج خدي بغير رجع حادي مبالي به باش فاش يتزاد ليه الوليد نعرفو شكون فينا اللي با شكون اللي غايبالي بيه شحال هو عامر داريك كنتسنى غير شي حد يقيسني ونجيبو فيه الحمد لله ملي طلعتي قريب ليا في النيفو باش ما نتسماش انايا بيدوفيل كتبان ليا بيروكي مترجم نتفليكس وصحابك كيقولوا ليك اكسبير كتبان ليا حافظ داكشي اللي قراو كيلبس في ستوريات وانا اكسبيرت 2020 ميلاديه وباقي كتقول لي بوكس راه بنيته 2020 ميلاديه وباقي كتشد سروالك غير بالفنيته 2030 ميلاديه غتموت لا انت لا كاع هاديك الكليكه 2040 ميلاديه غيبقى غير فيك وغيدير التريكه في الراب ديها فكرك كاع ما باغي نصيحتك بلا ما دير فيها عارف وانت غي على الله وخاشي سنطيحتك انت يا اللي قاري انت يا اللي واعي انت يا اللي كاتب النصوص ميغالومانيا كلاشي تيكرك تا اكتر واحد مادح راسو اش داك الفرونسي كنقولوا لا بلوي خو ماشي لا بلوي ربك مخلوع ما غنجبدش الكاترويت لا العوينه اللي كاترويك جاو شي عباده كيقولوا لي بويز فلو راه تقبك راه صدقوه ماشي كيما ظنيتهم كنخاف غير لا تكون كاع ما دويتيش عليا وندي فهاد العواشر الايجم مي انا فرحان حيت من هاد البلاصه كاينه باطل غتوصل لرباط وكازا غتسع الراب مغربي وغادي تخلي روابا كاع يقصدو لاصال حيت انا وخويا على البوز وانا على الخماش لي في الاونلاين ما كرهتش ملي نديرو شي بوز نضربو شي خيوه ونضحكو على مول الماي مول البيف هادي باش كولي مورتي فينا نيكا مول البيف هادي باش كولي مورتي فينا بوز بيطا يا ولدي هاد الكلاش ما يكتبولك تا اللي رباك ضربه في قرف
استفادة بإفادة تقعد قدر لي قراك عارفني كاتاستروف الخضر واليابس إبادة كنت نيت محتاج شي شونتيون برهن به لماذا واش الغيبني والفيتور كاين عسوب ماسكاد الكيوي لا حس براسك لباس سير في ليلة الحديوي بوز عندو الراب ومطرق ندرج بالفصول كي القانون ولد الفشوش بالو الرج معيور حسابو رخيص من ضانون اش من عسرتي لجبالك من غير لالا المهزالة مالك جيب الاطلس ايفون في الكارد الغزالة خدني قدوة جبناها درع ما تسنيناش لاليست نورمال يكبر طماع لي موالف بنان الدوريس مادام معترف كي القحبة بلا ما نزمم في الايغو غتبقى ديما ورايا كي داكشي اللي تابعه فيكو عاد بدات الجيم انا معاك ديما كي الحجرة تسيزيف تنبي فيك او ميم طون خايف تحاسب لي هنا اليونيسيف الفن راه فوسطك ماشي فلاش جيوغرافي ولا بكنت جديد ماشي بكازو موبيديك كتجيج معك الركون شديد 2040 شفت الفنجان باللي رابك مستور دير شي زغيبات بحناك عاد فكر كي دير الجمهور حيت خفت عليك من السمنة غنلوحك في لاغود هامستر بس كلشي ودارت العزبة كتقول لي الله يسر لاش خايف تنوب وعارف بوز لي تيفرق الروابا لا جيت نسكر في كروند اوتيل غنجيبك تاكل الطابا واخا ينطقو سميتي بوز فلورا فلودن عشاقين لاش ما راضيش بالكنا اللي كبرات كفتي مطيقين لاش حشمان من تصويرتك هز المعزة في انترفيو لاش جالس معاه هويتك كي سيمبول ديال الكابا كون بيو اي مونتيسكيو لا لوا الراب فاصل ساسو سبع افران حجيره وجايب عليك العز للناسو راه اليد اللي مسمومه واخا تالف بستيلو غوص ما كتقول تعقلوا في الكتابه غير كتصوت كالرابوز عادي بالك الاغراق تخربيط بالباك امزازي ملي كنت مقاتل على الاطلس كنت انت بابارازي كي موسى فرح بجوابي خلع صباطك راك في الوادي عطيوه السيف على دميعات ويزيد يبكي على سيدو القاضي كي كارمينا بورانا نبي في القدر عاد كيريه لا شربنا قهوه غتهجروا على انت لا داك الوليه شاور والديك وعاد جاوب يعطيوك شويه الامل كو كان جمهوري عباد بالرب لا اعترفوا لك بامال شرف ليك تكليبي مع زيزو كنتي فان قديما لا سكرتي معانا بقوه مدوخ يضعف ليك الايمان علي جمع سروال كنهزوه في القصبه امسناي جابك الموت والادغله جاو الضياف تكلف بالغلاي شدك الوجه سد الودنين طحتي في روح البيتيك على وجه المايا اطلس غنعينك في جنابي مالكه ركز مزيان عندك طيح الويتو فيريفي لا كان عطلتي غير على راسك وصحابك هلواسه هذا ما كان هذا ما كان غير حريق البيبي تيكبروا له سنيناتو هذا ما كان هذا ما كان ما كان شربوش القهيوات حنا مع اللي كان هذا ما كان هذا ما كان يا درتي لافاك تما تحلو العينين تما عرفتي كارل ماركس ستالين وعرفتي لينين داكشي ستاغنيتي ما عرفتي منين تبدا قلتي نحطو في الطراك يقد يدوز على الخوت بدا داكشي اللي طاب ديتي كترابي وكتجمع العبيد ديتي باكواسيون مخلوطه غنحطو لا ليميت لدات بالتي في التصاور والداخليه الهيلي كتبان لي عميق وخانس كي التقبه ديالي لي عندك تمشي دير لها فولو مور الطراك تقد تحتاجها وحده من الطرق باش ترجع جبال في الشاشه ربك كي حلقات الرفاق نار يبقى وظيفه غير غوت عاشه مهانيه عرف العبيده دي خليوها دوز يقدروا يطالبوا وزاره الاوقاف تزيد دي انت بوز داير كيسيلو ليك كتبتي به الكلاش الطبوز جيت قصي شي شويه راه اليونيسيف صيفطوا لي الروز شتي هكا لعبتي في الكلاش الفايت شويه ديال الضحك الباس المسكيب لك جام البايت وشويه تاع الفران زعما راني ولد البلاد نصف داكشي اللي قلتي ما كاينش كذبتي على اللعبات قعود لا باغي اللعب ديالك عندي منو كونتينير اللي بحالك غيحبسوه الفيادر وسط كراوند اوتيل ما تحقش عليا بقصه الله يحسن العوان وبلا ما تقول لي نسكر معاك لا جبتي بولعوان الكارما درتي بحال شي مكبوت القامره للطايلي لحتي المدينه راه خلقت في لاتريس دارنا ولد بام ماشي تجي متقيل لا كنتي هكا خاب لا ما تدوي الرباط راه غتلف نار غتحط رجليك في القامره ونهار تبان فهاد غالب مزيانه نجروك للدوش وديك الساعه نجيبو الغلاي طعتي فولت الفشوش قولي حساب لي غتكون مشموت كون راه درت بلاش البيبي اللي حقرتي بلاغ وجابولك في الفراش نتحدى السي الفلاح يوصف لي المذاق د الكيوي اني انا بديت نرد عليك كيما درتي لي احنا بدينا في داك اللعب بغيتي نقولوا اني ياك ما تقطع عليك الضو في البارتي هاد ميغالومانيا جاوبتي على اللي قديتي نعطيك شباب في الفرد ونزيد 3 تحق الشوره باش تجيب المعدل الفرق اللي بيني وبينك هو انت رضيتي بالدال وانا غنبقى كي انا وغادي نزيد نخشي يدي في الدعم واش بقى في الصوت ولا الصوره من السوق الشرع نجيب جوج ونصافيش داكشي على الصافي ما بقيتش نكمل معاه وليتي بحال ديك الوليه بوز فلوم شالو الفلوم اللي بغى يقصر عليا غتجي ولا بحال حمام العيالات فاش كيبدا يغلي عرفتي شنو تخر على الاطلس فاش تسالي وبايني
سايني هادشي كيعني بلي بايلك فيا البلان وباغي امتى تعايرني. درتي حالة على لايفون زبي ماريو كفاضو كون ما قمعتينيش في قهوة كون جبتوليك في بابيي كادو. ودير في البال بلي راه شاركتي على ود الرباح ماشي على ود الربحة ونفس الحاجة راه كتعاود معاك. مي انا عارف لي كاين من نهار خسرتي في تمازيغت ونتا يا حاسد لي كيبغي يدير شي حاجة في حياته واللي كيبغي يزيد لقدام خاص كلشي يبقى في بلاصتو باش تولي فرحان. كتقول على راسك مقود نقولو ماشي عيب لا نيتحاسب كرك مقود لاش سبيتي ناشئين. ما تيقش في كرك خاص ديما اللي يأكد ليك كي كلب الماء خاص ديما اللي يصفق ليك. شديتي داكشي اللي دارلك مهدي وطلقتي لي الكاسيطة ياك ما يحسب ليك انا صنعتيني ودرتي المانيطة مانيكو نتايا الباب وانا المفتاح في الطراك الفايت حليتها لي كيفاش نخشي مرتاح. كتبان لي ديجا من التيارة كنار ولادك خرجوا داروا الفوضى بيفي معاك في الروضة لا كنتي باقي حي تهلا لي في الوليد بوسوا لي علمو غيس كشي شويه فاش يكونوا الكبار يتويو. خليني مداكشي الخيال غنلعبو في الارض ولد الساينس نساس نطيطو زمم ليك وقال لي قهرت خليتك معوط مع كرك نسيتي نهار الاثنين عطلت على خوتي وعليا المورفين يا بريم. شداتك النفس على الروش كتر من لي فون ديالك اللي فايت فيهم غادي يتباع لي اليوم. اما اللي عبدا يبقى غير عنده خات بغيت تحرو غيزيد يسبلي في كومونتير ونعاود نلصق مليون. عمي قلبتك رديت منك كتر من اللي ديتي مني هو البيف ديالي اش غنخسر جمي رطيت على قوة بواط كونفات المغربة نبقى نغزك كي القحبة في كل مرة يقرب الكليب وطنو تجاوب عاوتاني هادشي حسبوك الماني اللي قص اخر بويضة اللي بقات في الرحيم. راه خفت عليك لا تزيد تعذب فهاد البيف حيت انا ظريف ولد الناس اختاريت ليك القتل الرحيم. ماشي عميقي كتبقشش في ويكيبيديا كتشرك الكاميرا راه مسلكاك دي كونتي ميديا. عاق بيك اسبي مزاد مكان ما لقيتي ما تدي ملي سمعتي طراك بكيتي قلتي دار على التعبير رياكتيتي كي بحال بوسحاق سمعت الكشافه دريتها بتشواعي كي بحال شي جبل في الهيمالايا اجي نحطو قدامي راه بدا يخلعني مورايا الخلعه ديال زين الياس حسيت براسي بديت نغمال اجي نكلاشي كاع جداد باش يعطيوني الريسبيت الخدام. اللعبه ما صدقاتش حبست عليك في النص بسبستي كلشي سمعك الزلال وقال طز ياك ما يحسب ليكش انايا بحال وما غادي ندير بحال لما سمعتكش انا ولد جبال ونفسي حاره حاله خاصه طحتي فيها قلاوي لا زدتي ما غنوصلوش لك غنحبسو في الطي استراتيجية الباتيكا حطها في كلاس مورات السما تشوف الشدة ديال دينيس عند الخراس نهار السبت تسنت نشرح لك واحد الحاجة واخا ما مخاريش ما هويتي درمتك محلولة في كابا براسي شرشابي وسط وليدات بابا سنفور الموسيقى كتوحم جبت ليها الشكلاط مي بغات الفول. الغاية ديالي نقية عارفة تفيدكم تحرير الكيم العبودية كي بحال ابراهام لينكون براكاتابرا لا ماشي ما تكتبش عليا وتحاجي كان طاجين ديجا خاري ما غينفعكش حكت ماشي نقول لزيزو ما يكعاش ويخلي ليا الضحيكة راني فان ديالو ما عجباتنيش التقليقة راه موسى فرح بجوابك خسارة طلعتي دجامك بجنيت فاش قلتلك هذا المهدي اللي خرج ليك من الجاب عطيتيني برومو بالجانية جاتني وحلات ليا الشارية فاش نسالي بيك اللوح غادي ندير لك كيف الجارية ياك ما حساب ليك جيت من عند المبوق ولا قرارة حليوة تقود لي يجيك السكر ولالا كنتحدى ولد القحبة بغيت بيفا يدفع السافي لكن كاين نقول له مرحبا. اما الفلاحة بقى في الرحبة ما بقيتش نجاوب درتك قنطرة باش نوصل ل100 راني درت فيك الخير او عرفك البيك راني حققت ليك الحلم تعلمت تقول شكرا وتكونش حامض عاوتاني وتنوض تكلاشيني بالكليب اللي درت غتبان كي دار داكشي علاش حني وبلا نضال راه عارف عليك بزاف وعارف كي غيكون الجواب وصلت للمحطة اللي بغيت راه البابا جواد مبروك عواشرك. يو كي ضربتكم برفيل تطيروا كل قبلكم شاركوا تنقتل الروح ونفيد اللي بغى يزيد باش ما يزقل تافكو واخا تجمعوا الطاقه مدادكم كاملين ما تصايبوا ترابوز تنبي فين فرز الدوبامين تيبي في ويتسناو غير داروا الباس سالينا العرسه وليدات اوريفلام رفعوا الالواح وسمعوا الدرس ماشي رواق باغي مخبين من كلام الناس مور النايفيات واللبس ما كتكتبوش اللي باغي الراس كتعاودوا غير في ساركازم لي باج المناتفه في لي لايف كي البنات قدوا غير العقل عاد فكروا في تاج راه بلا ضوا والتيفي واللي راديو دايرها قصاره وحاكم الهيت ما كنرابيش نجيب 100 قد ما كنكتب حيت مليت مازال ملهوف يقدموك فنان تشير بيديك تبان تقيل كاينه الميديا في الميديا زبيه وانت كتبات فين ما طاح الليل نصور حلقه فلاشين سويل طالعه مع السوجيتنا تاع حسي بادين باشهار تا اكسبريت غتعيش غير وقيته كي دار بسي سول صحاب اللي تلاقاوني شداتهم الكريز بالباور مازال ما دايرين حتى قلوه قتلتونا بالكويبات في التصاور
مساء الخير البينك بوي بيتي كراغي في اللوتاج عدم بدا ديك اي ايركول من هادي شحال ما كنطلقو الكافر حتى كيهدى رافي كيبوط كاين لا تجيدون حروش تيرينا في القدام عاداش الناق مازال تيكاشفني جا في الجيب ودار كان لاف لي حاضي الحلاق الا غير الجمهور اللي باغي وكان راه جمعاتو البنانه من السقا في حيط واش مازال زبي كتكتب لي فولو في طورطه وتتسيلفي بطابليت تفكيرك غوزي كيقابلين ستاك الشهرة عطيني الراب وريما لا كانوا الارقام تيبانوا الكربح راه زايد عليك غير النبا ونعيمه ازيدوه شي 100 كاهلي فيتي القلاوي مع الفيله اللي حليمه باديها بالمعارف باش تبان جابوا ليه فيزا فور كريمه كل ستار كيزيد في الاعمار ما نسالي تيبان لك وقتك داز لاش عليك هاد لوش واحر ما غتبان لا شي انت غتموت بالنور داز درتي برومو الكليب على ظهر طوندونس البيف وخريتي جيتيهم نورمال بروجي عادي كلشي تيسولك على سميتي ماشي غير داوي راه تنكتبو بوبيت كتلفوتو قدامي حتى بسيكياتر اللي باغي ينسيك تيخدم لي بنوز بكلامي كليبك ناضي خصو غير شميش تدي لي توبيز وغنقولو زوين كنقولها تزبي وزيرو افكار بحال فيكم غير الكاميرا ويدين سلفين طاكسي من المحطه طيحات حدا الماكله وباغي كارير نهار غنتورنيه الواسا بروجي بصحاب كيقراو لار من البارير جاتني استدعاء من نجاة انوار فيه ما تقيسليش ولدي العار يديه رطيط في كلاش كتعجب غير صحاب دفاتير الاسرار سمع الطراطق في بزاز الكبجوج كيتوين في 11 سبتمبر فين كتعرف شي رفاق يا القحبه وانت من صاحبتك للشومبر الجاب ماركس الكتابتي في الراب خليك غاف باكاج د مفيد اوريو وحليبه ولا برد جوجل باش باغي تربي وتبان جديد ماشي كتابتي اللي دويكي انت اللي داير على دماغك الشيكي ما تسقطش عليا فعلك هاد الدليل اسمع بدم القبريكي واش هذا رابور اللي تيكتب لي ريم بجوجل خربقطه واش هذا رابور اللي كيمرض لما بان اسورتي في الحطه واش هذا رابور اللي جمع فئات البزاوز تيخرى منا بالخوف واش هذا رابور اللي تيكمي مخلوع على حصل يحرموه من المصروف عالم الاطفال ماشي افرانتين سنصل يوما الى الامام سنغزو الاوطان سيموت بوز وسنلعب يوما في الامان شي مرات كتجيني بحال ديزيدروس شي مرات كتبان كي كلاس راه بلا ما كنرشو لونتي بوبا تموت لا لقيتينا غير في اجوندا شي مرات عاوتاني كيلموتشو لا غير البريمر نتابانا شي بريم ماريونيت ادغال في الدوخيو تقول شوف كي بنيتها تقول تسليم الجماع كرك ما طاربنيش جمعوا الدوزان جيبوا الحشيش هادو غير فلالس نفخو من الريش ستيلواتهم ناقصهم النيش اصلا ما يحسن لك ما تكلاشي بدوك الحطات بازيك اللي فوق البيت شحال دازو قبلك في الريدروم تتلف لي الحساب شحال ربيت اللي ما قادش يكتب يقلبها معاوده كي دار الحاق يهنينا سولوك عبوس في ام ار تي عطيتي اللايك سالينا اللايك شاو واخا كانوا بانوا شي لعيبات ديال انا درتها ولكن اللايك دابا موسيقيه اللايك